السلام عليكم متابعينا الكرام. اليوم راح نعملو كسكسي بالماشطو. خلينا نروحو مباشرة لطريقة التحضير. راح نحط شوية زيت، شوية سمن كما العادة، وراح نحط اللحم تاعنا. راح نزيد هذه العظمة تاع البقري، نحب نحطها في الكسكسي تاعي. نقلو البرمة مليح ونحطو ملعقة كبيرة تاع طماطم تاع الباط، نقليوها شوية ونمرقوها بالماء، نزيدو الفلفل الأحمر الحلو. راني كنت ضفت les épices راس الحانوت فقط. نخليه يتقلى شوية ونلوح الخضرة تاعي. هنا حطيت غير شوية زروديه وشوية courgettes مع الموشتو، ونزيد لهم شوية تاع الكرم وشوية حمص، ونمرق البرمة تاعي على السريع هكذا. ما حبيتش نطول عليكم في الفيديو، يكون فيديو خفيف ظريف. نغلق على البرمة تاعي تغلي ونحط الطعام. انا ندير الطعام تاعي بزيت زيتون، نحط شوية كمية تاع زيت ونحلو الطعام بالماء كما نعرفو، يجي شوية مشمخ، ما نحبش انا الطعام يجي قاسح. هنا خليته تشرب شوية ونحلو بيديا شوية ونعمرو في الكسكاس. انا هاد الكسكسو تاع المونشتو انا قبل ما ناكلش حتى المونشتو، mais كي تزوجت هنا في بلاد القبايل سما تعلمت عليهم هاد الكسكسي، حنا عندنا ما نديروهش فوليت نديرو هكا. هنا الطعام تاعي راهو فار الفوره الاولى، وراني درت له الزيت، عاودت له الزيت، وراح ندير له الملح وهكا نشربه بشوية تاع الماء. انا في الحالة هذه من الفوره ال deuxième راهو فارلي، يعني كان الطعام تاعي واجد. المرقه تاعي تاع الكسكسي هنا راهي طابت، راهي واجدة. راح نروح للطعام هذاك نرد نحطو يفور الفوره deuxième. يعني حنا نطيبو يا كسكسي بيض نتاع الجزائر يا نطيبو البندراك نتاعنا تاع الصحراء. ما كي جيت تتزوج تعاود تعلمت هذا الكسكس نتاع القبايل هذا وليت نديرو هكا. نحط الكسكسي فور، هنا راهو فار الكسكس وجد. راح نفتحو بشوية زيت زيتون، وهنا راني كملت. هذه هي، ونهاركم طيب وجمعة مباركة على الجميع. وهاو الكسكسي تاعي واجد. وهكذا راح نقولكم شكرا على المتابعة، وما تنسوش تخلوا لي تعليق. إلى اللقاء.